السلام عليكم البنات، لاباس كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم لاباس. تنشكركم بزاف بزاف على الدعم اللي دعمتوني، وترحب بكم في القناه ديالي لاله فردوس. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، جيتكم باش ندير معكم التشارك. تابعوا معايا ان شاء الله. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, je viens faire avec vous les cornes de gazelle. Cette recette est vraiment très facile, très rapide. Nous allons passer aux ingrédients. Là, comme vous voyez, j'aurai besoin un peu de levure, à peu près 7 grammes de levure, de sucre vanillé, 250 grammes de beurre, 2 cuillères à soupe de sucre glace, un verre d'huile, un verre de fleur d'oranger, ensuite 1 kg de farine. لهاد التشارك البنات غادي نحتاجو ليه 7 غرام ديال الخميره الكيماويه، غادي نحتاجو ليه 2 ديال الفانيلات، غادي نحتاجو ليه 250 غرام ديال الزبده اللي تكون طريه، وغنحتاجو ليه 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، وكاس ديال الزيت، وكاس ديال المزهر، وكيلو ديال الفرينه. بقاو معايا وتابعوا معايا، غادي تشوفوا طريقه جد سهله صراحه، وتيجي غزال وزوين وتيجي كيدوب في الفم. هاد التشارك هذا وهي حلوه جزائريه تيديروها الجزائريين بزاف، وسورتو في الاعراس ديالهم. ونسيت ما قلت لكمش رشه ديال الملح. صافي غادي ندير الزبده كما تتشوفوا، غادي ندير الزيت. J'ai commencé par mettre mon beurre, ensuite mon huile, ensuite ma fleur d'oranger, le mazhar. صافي وغادي نبقى ندخل هذيك الزبده، نحاول ندخلها مزيان في ديك المزهر والزيت. Je vais bien mélanger jusqu'à que le beurre soit bien mélangé avec l'huile et la fleur d'oranger. Ensuite, je reviendrai vers vous. Là, je vais rajouter mon sucre glace. Le sucre vanillé. دابا ضفت سكر كلاصي ودابا سكر فانيلا. Une fois avoir bien mélangé mon mélange, le beurre et l'huile, ensuite la fleur d'oranger, le sucre glace, une fois bien mélangé, je mets ma farine. Entre la farine, je mets les 7 grammes de levure chimique. البنات دابا فاش خلطت داك الخليط مزيان، انايا درت شويه ديال لا فارين، وعاد درت هذوك 7 غرام ديال الخميره الكيماويه. ديما ديروها الوسط ديال الفرينه، راكم عارفين هذا الشيء. صافي تنبقى نخلط تدريجيا بشويه بشويه حتى تيتجمع لينا الخليط ديالنا.
ما خصناش نقصحوا العجينه، الترك خصو يجينا رطب. On continue petit à petit à mélanger notre farine avec notre mélange. Il faut garder une pâte très souple, comme vous voyez. C'est une pâte très souple. كيف ما تتشوفوا خصها تكون لاباط بحال هكا. لاباط ديالي غادي نخليها ترتاح واحد 10 دقائق. Ma pâte, je vais la laisser reposer pendant 10 minutes en attendant que je prends ma pâte d'amande. دابا غادي نهز هاد لاباط d'amande وغادي نديرها حريبلات كيف ما تتشوفوا. Ma pâte d'amande, je la prends, puis je fais des petits doigts comme ceci. Les filles, la pâte d'amande, vous la trouverez en description sur ma chaîne. البنات هاد العجين ديال اللوز غادي تلقاوه في القناة ديالي في صندوق الوصف. صافي غادي نبقى ندير هاد الصبيعات هادو. صافي بالنسبه للعجينه حتى هي غادي نديرها حريبلات. À propos de la pâte, je fais aussi des petits doigts comme ceci que je mets entre du cellophane. العجين ديالي البنات غادي نديرو وسط واحد الميكا ولا السيلوفان وعاد غادي نضربو بالمدلك على الطول وعاد على العرض. Je prends un rouleau à pâtisserie et j'aplatis ma pâte. Ensuite, je prends un petit doigt d'amande que je mets vers le bas. Ensuite, je roule. تنهز واحد الصبيع ديال اللوز اللي تنحطو لتحت ديال العجينه ديالي وكنبقى ندور فيه حتى يجيني الشكل ديال قرن الغزال ديال التشارك. صافي وكنحيد الجناب وكنبقى غاديه وكنقاد فيه باش يجيني الشكل ديالو راقي وزوين. On essaye toujours d'aplatir le milieu et de le monter vers le haut pour faire un très joli corne de gazelle. صافي غنبقى بحال هكا حتى نسالي وغادي نرجع معكم ان شاء الله. صافي كيف ما تتشوفوا باش ما نطولش عليكم غادي نبقى غاديه بشويه بشويه حتى نسالي وان شاء الله غادي نرجع معكم. بالنسبه للبنات الطياب غادي نديرو في الفران لمده 20 دقيقه 180 درجه à 20 minutes 180 degrés au four. Les filles, une fois cuits, comme vous voyez, sont bien dorés en bas et en haut. Il faut les laisser un peu blanches. البنات الترك ديالي طاب كيف ما تتشوفوا محمر من التحت ومن الفوق بقى ابيض. انا جبت ليه نص كاس ديال السكر كلاصي مع كاس ديال المزهر اللي كنخلط فيه مزيان. Les filles, pour bien sucrer ma corne de gazelle, j'ai pris un demi-verre de sucre glace avec un verre de fleur d'oranger que j'ai bien mélangé. Ensuite, que je vais tremper directement dans le mélange. Et je fais en sorte de bien égoutter. Et je mets dans mon sucre glace. Je le trempe bien dans mon sucre glace. Ensuite, je le laisse de côté pendant 10 minutes. Le temps que ça
imprègne bien comme il faut, que le sucre glace colle bien comme il faut. البنات غادي نبقى غاديه بحال هكا، غادي ندير التراك ديالي وسط داك المزهر والسكر، وغادي نجبدو نقطرو مزيان ونحطوه في السكر كلاصي، نغطيه بيه ونفرشو من التحت ونخليه تقريبا في السكر كلاصي واحد 10 دقائق حتى يشرب مزيان. وان شاء الله غادي نرجع معكم المرحله الاخيره ان شاء الله. صافي فاش دازت 10 دقائق البنات غادي نهز التراك ديالي وغادي نبدا نمسح فيه بالكف ديالي. Une fois 10 minutes passées, je prends ma corne de gazelle et j'essaye de l'essuyer avec ma poignée, comme ceci, du bas vers le haut, pour bien lisser ma corne de gazelle. هاد الطريقة هادي باش يجينا التراك ديالنا زوين ويجينا كله ليس كما تتشوفوا. التراك ديالنا وجد. تنتمنى هاد الفيديو يعجبكم وتنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، وما تنسونيش باللايك وبالبارطاج مع الاصدقاء ديالكم، وتنشكركم بزاف. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'oubliez pas de liker, de partager avec vos amis. Je vous remercie et à la vidéo prochaine. تنشكركم بزاف البنات، وتنتمنى نبقى ديما خفيفة على القلوب ديالكم، وتنشكركم بزاف بزاف، والى الفيديو الماجي ان شاء الله.